أشجار حديقتنا خيرا وفيرا يا أبتي. إن الثمار تتدلى من أغصانها كأنها حبات من اللؤلؤ والذهب. الحمد لله، الحمد لله. اللهم أعني على شكر نعمتك. هيا هيا يا أبنائي، هيا نجني الثمار. السلام عليك أيها الرجل الصالح. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لقد حضرتم في موعدكم. هيا هيا خذوا نصيبكم من الثمار. هيا كلوا وأطعموا أولادكم. يا لك من رجل كريم. بارك الله فيك. جزاك الله خيرا. لماذا نعطي هؤلاء الفقراء كل هذه الثمار يا أبي؟ هذا كثير كثير جدا. يا أبنائي، إنهم فقراء وهذا حقهم في أموالنا، وسوف يبارك الله لنا في حديقتنا ما دمنا لا نمنع الفقراء حقهم. لقد مات والدنا رحمة الله عليه، لقد كنت أحبه كثيرا. لقد ترك لنا والدنا حديقة كبيرة، ولا بد أن نحافظ عليها ونرعاها حتى نصبح أغنياء. لقد مر العام بسرعة وحان وقت الحصاد. نعم نعم، غدا نجني الثمار ونبيعها في السوق ونقسم ثمنها بيننا بالعدل. لكن الفقراء تعودوا أن يأتوا إلى حديقتنا يوم الحصاد ليأخذوا نصيبهم كما عودهم والدنا. لا لا، لن نعطي هؤلاء الفقراء شيئا من ثمار حديقتنا. نعم نعم، فنحن نتعب طوال العام ثم يأتي هؤلاء الفقراء ليأخذوا ثمارنا هكذا دون تعب. لن نعطيهم شيئا، لن نعطيهم ثمرة واحدة. لكن هذا حقهم، ولقد أوصانا والدنا بهؤلاء الفقراء، ولا بد أن نعطيهم حتى يرضى الله عنا. إذا أعطهم أنت من نصيبك حتى لا يتبقى لأبنائك شيء. لا بد أن تطيعنا يا أخي. ألا تريد أن تصبح غنيا وتكون لك حديقة بمفردك؟ بلى بلى، ولكن ماذا نقول للفقراء؟ ماذا نقول لهم؟ نذهب إلى الحديقة في الصباح الباكر ونجني ثمارها بسرعة ثم نعود إلى بيوتنا. وبذلك لن يرانا الفقراء أبدا ولن يأخذوا منا شيئا. يا لها من خطة رائعة، رائعة جدا. هيا هيا أسرعوا قبل أن تشرق الشمس ويستيقظ الفقراء. سنجني الثمار في الخفاء ونبيعها في السوق ونأخذ ثمنها كاملا لنا وحدنا. نعم، لنا وحدنا. سأدخر نصيبي من المال كل عام حتى أشتري لنفسي حديقة كبيرة أكبر من هذه. يا إلهي، ما هذا؟ ماذا حدث لحديقتنا؟ أين أشجار النخيل؟ أين أشجار العنب؟ لقد ضاع كل شيء. لقد احترق كل شيء. لقد أصبحت حديقتنا سوداء سوداء كالليل. لا، لقد أخطأنا الطريق وهذه ليست حديقتنا. إنا لضالون. نعم، لقد أخطأنا الطريق وهذه ليست حديقتنا، ليست حديقتنا. لا، بل نحن محرومون. لم نخطئ الطريق، هذه حديقتنا، وقد انتقم الله منا وأحرقها لأننا أردنا أن نمنع حق الفقراء. لقد حذرتكم من أخذ حق الفقراء ومخالفة أمر الله. ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. أنت الذي أشرت علينا بذلك حتى أنسيتنا وصية أبينا. بل أنت الذي خوفتنا من الفقر وزينت لنا حب المال. سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.